فاحنا دلوقتي محتاجين نغير السخان اللي هو السلك ده، تمام. فانا مش عارف انا محتاج طول قد ايه. انا عندي هنا سلك سخان تاني اللي هو ده بيتباع كده لوحده عشان خاطر مش هينفع نقيس بالطول، فاحنا هنعتمد على قانون اوم عشان نعرف المقاومه بتاع السلك اللي هنستعملها هنا، وبالتالي الحمل لما يطبق عليها ما يتحرقش، او بمعنى اصح ما يحصلش فيه مشاكل ان شاء الله، تمام. فقانون اوم بيقول لك ايه؟ ان المقاومه هي واضحه كده، نقدر نحسبها من خلال الفولت تربيع، تمام، على الواط، تمام. المسدس بتاعنا هنا هو كام واط؟ هو 2000 واط، تمام. طيب تعالى نعوض كده، يبقى ار بيساوي المقام 2000.
عليكم.